السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله جيتكم بفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم واحد جوج الوصفات اللي كيتكونوا من جوج العناصر فقط. العناصر اللي كيتكونوا منها هي الثوم الاحمر كيف كتشوفوا، كلشي كنعرفوا بان الثوم عنده جوج الانواع، كاين الابيض وكاين الاحمر. انا كنقول لكم خذوا الاحمر. الاحمر عنده فوائد كثيره بزاف. وكذلك عندنا زيت الزيتون. مادام ان العنصر الاساسي في هذه الوصفه هي الثوم، ما فيها باس قبل ما ندوزو الوصفه نذكروا بالفوائد ديال الثوم وشنو الاستعمالات اللي نقدروا نديروها وفاش كتفيد هاد الثومه، واش عندها شي اضرار ولا ما عندهاش. كيف كنعرفوا كاملين بان الثومه كتعتبر كمضاد، اول مضاد او احسن مضاد حيوي طبيعي. يعني كتقي بزاف الحوايج. هي كتعزز المناعه، والاستهلاك المنظم ديال الثوم كيمكن كيف قلت لكم كيعزز جهاز المناعه وكيخفف من اعراض البرد. وكذلك كنعرفوها بان كتحتوي على المواد المضاده للاكسده. كذلك هي مفيده جدا جدا لضغط الدم، بحيث انها كتساعد على توسيع الاوعيه الدمويه، وبالتالي كتساعد على خفض ضغط الدم وتناوله بانتظام. وكتحافظ كذلك، يعني كيولي الانسان كيف كنقولوا حنا بالمغريه الطونسيون عنده مقاد، يعني ما طالع ما نازل. كذلك هي مفيده جدا جدا للكوليسترول، لانها كتساعد في تخفيف مستويات الدهون الثلاثيه في الدم، وبالتالي خفض مستوى الكوليسترول في الجسم. كنعرفوا الكوليسترول وكنعرفوا الاضرار ديالو، وكنعرفوا يعني كاين الناس اللي كياخذوا الدواء على مدى الحياه. لهذا ما فيها باس ان الانسان يساعد يعني بوصفات اللي هي طبيعيه، لان حتى الدواء كثير كنعرفوه ماشي في المصلحه. شوف سبحان الله العظيم، هذا المكون العظيم كذلك كيمنع من تكون الجلطات الدمويه، وكيحتوي على مركب خاص مضاد للتخثر. شوف ما شاء الله، يعني ماده اللي حنا يعني كثير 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 ما كيبغوهاش بزاف، وكثير اللي كيقول لك انا ما كتعجبنيش الثومه، ولكن لو انه يعرف الفوائد ديالها يعني راه ما شاء الله. كذلك اللي هو يعني بزاف الناس ما كيعرفوش، وهي انها كتخفف من الوزن. يعني يمكن الثومه تساعدك في التحكم ديال الوزن ديالك، لانها الثومه كتقلل الشهيه وكتنشط المركز المسؤول عن الشبع في الدماغ. يعني ذهنيا كتعطيك واحد الاشاره للدماغ بانك شبعتي. وكيف قلت لكم كتعطي الاشاره للدماغ يعني بانك تحسي بالشبع. هذا اللي كيخليك انك ما تزيديش في الوزن وما كتكونش عندك رغبه في الاكل. كيف قلنا كتعطي نقص في الشهيه. بالنسبه لاكل الثوم او فوائد اكل الثوم على الريق، بزاف الناس كنعرفوه مؤخرا ولله الحمد لله واحد الثقافه ديال التعاطي او التعاطي لهذا الطب البديل، يعني بالاعشاب وبهذه الوصفات الطبيعيه. كنعرفوا بان تناول الثوم على الريق يعني هو تقويه المناعه والوقايه من الامراض، لان فائده الثوم على الريق فائده يعني سبحان الله العظيم توزن بالذهب ما شاء الله. يعني هذا علاش خاص كل بيت يعني المهم كيف كنقولوا فحال التمر، يعني ما يخطاكش من البيت. هاد العنصر هذا خصو ما يخطاش. حنا كنعرفوا بالاضافه انه يعني في الاكل ما شاء الله كيعطي نكهات جميله في الاكل، وكدابا راه ولاو كيدخلوه الناس حتى في بعض الحلويات، ولاو كيدخلوه في بزاف الحوايج. الحمد لله على نعمه الله. وكذلك بالنسبه لهاد الوصفه، يعني حنا واخا غادي نبقاو نهضروا بزاف على الفوائد ديال الثوم، يعني راه ممكن تكون حلقات وما نقدروش نفيو يعني بالفوائد ديالها. ما نقدروش يعني الكلام ديالنا يشمل جميع الفوائد ديالها. هذا علاش والله العظيم المتتبعين بان هذه الوصفات ديال الثوم الى وصفات فعاله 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 لدرجه ما كتصورش. المهم العنصر الثاني اللي عندنا هو زيت الزيتون. زيت الزيتون كيف سبق ليا وراه درت فيديو ملي مشيت عصرت الزيت، درت فيديو على زيت الزيتون وعلى الفوائد ديالو. كنعرفوا انه من شجره مباركه وانه مزيان، وسبحان الله العظيم هاد جوج العناصر فاش كيتلاقاو راه دواء يعني فعال فعال فعال، ماشي غير للبرد فقط ولكن لامراض كثيره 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 جدا. المهم ما نطولش عليكم، غادي ندوزو للوصفه. عندنا جوج وصفات اليوم اللي هما ساهلين وفي متناول الجميع الحمد لله. دابا زيت الزيتون موجوده، نستغلوا الفرصه ونديروا بهم هاد الوصفات. بالنسبه للوصفه الاولى، الوصفه الاولى غادي نحتاجوا فيها واحد الكميه ديال الثوم،
وغادي نحتاجو فيها يعني على حسب شحال غديري ديال الزيت. انا بغيت ندير هاد القرعه هذه بطبيعه الحال مغسوله نقيه مقاده. وغادي نحتاجو لواحد العود ديال الكيردون، وغادي نحتاجو بطبيعه الحال واحد ورق المطبخ. الثوم ما غاديش نغسلوه لانه فاش غادي يغسل الا غسلناه اكيد غادي يبقى فيه الماء وغادي يفسد. اذا احسن طريقه غادي نديروها وهي غادي ناخذوه بهذه الطريقه ونحاولوا نمسحوه فقط. وبطبيعه الحال بطبيعه الحال غادي نزيلو نحيدوا اي وحده اللي هي فاسده، ما غاديش نخليوها. انا كنت غادي نديرو كله في دقه واحده، ولكن بغيت شفتو راه ما فيه لا وسخ لا حتى شي حاجه، غير من باب الاحتياط الانسان يمسحو، لانه كنعرفوه كيتباع في الشارع ومعرض للغبار ومعرض بزاف الحوايج. يعني ما فيها باس الانسان هكا شي منديل نقي او هاد كاغيط المطبخ ورق المطبخ، يعني الانسان يمسح الثومه كلها، لان راه ما غاديش نقيوها، لان الفائده راه القشر ديال الثوم راه عنده فوائد كثيره حتى هو بزاف. يعني سبحان الله العظيم حتى شي حاجه ما كتضيع في هاد الثوم. المهم انا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نمسح هاد الكميه كلها اللي عندي، وغادي نرجع معكم باش نوريكم الوصفه الاولى. الوصفه الاولى بطبيعه الحال غادي ناخذ واحد القرعه كيف قلنا اللي تكون مغسوله، وحبذا ما يكونش الغطا ديالها ديال الحديد اللي غادي يصدي. من الاحسن خذوا غطاء ديال البلاستيك، ولا ديروا شي كاغيط اولا شي حاجه صحيه عاد سدوا الا كانت عندكم الغطاء ديال الحديد. غادي نحتاجوا بطبيعه الحال واحد الكيردون، وغادي ناخذوا هاد الثوم ديالنا وغادي نحاولوا نثقبوه كله بهذه الطريقه. غادي نثقبوه كله بهذه الطريقه، حاولوا ان ندخلوه هكا، وغادي نرميوه في هاد القرعه. انا درت هاد القرعه هي اللي كندير دائما، كندير قرعه زجاجيه ما كنديرش بلاستيك. نفس الطريقه غادي نديروها هكا، يعني غادي نستمر بهاد الطريقه. العمليه سهله فقط باش هذاك زيت الزيتون يدخل ويعني يندمج مع الثوم ويدخل حتى للقلب ديال الثوم ديالها، ونستافدوا حتى من القشور ديالها. صدقوني هاد الوصفه راها زوينه بزاف، وانا غادي نقول لكم اش يمكن لكم ديروا بها عاوتاني. المهم انا غادي نستمر بهذه الطريقه، غادي نحاول انني نثقب هاد الثوم كله اللي عندي. وبطبيعه الحال لقيتو شي ثومه فاسده راه ما غاديش ديروها. غادي نكمل هاد الكميه وغادي نرجع معكم ان شاء الله. وهنا كيف كتشوفوا انا كملت الكميه، ها هي درت الكميه ديال هنا. اللي بقى ليا لازم ندير واحد باش ما يدخلش ليا الزيت. اللي بقى ليا هو غادي ناخذ الزيت بطبيعه الحال وغادي نخويه على هاد الثومه. يعني انا درت لتر ديال الزيت، ها هو كيف كتشوفوا بطبيعه الحال. وغادي نسدو عليها مزيان، شوفوا ها هي، وغادي نسدو عليها مزيان. شنو اللي مهم في هاد الوصفه؟ اللي مهم في هاد الوصفه هو انها غادي تبقى 21 يوم. ولكن اللي خاصنا نديرو له هو انها ما تشوفش الضوء، يعني تحطها في شي مكان اللي يكون مظلم. الا كان عندك الجورنال غيكون احسن، يعني الجرائد الا كان عندك الجرائد غادي يكون احسن. غتلفي القنينه في جريده اولا في جورنال. انا ما عنديش الجورنال، غادي كتعرفوا دابا مع اليوتيوب وشي الناس مابقاوش كياخذوا الجورنال بزاف. وبطبيعه الحال غادي نزيد عليها صافي الومنيوم كيف كتشوفوا. كتشوفوا غادي نغطيها وغادي نخليها المده ديال 21 يوم. من بعد 21 يوم المتتبعين من بعد 21 يوم فاش غادي نحلوها، سبحان الله العظيم غنلقاو ديك الزيت اللي مع الثومه ولات خاطره يعني ثقيله. تيقوني يعني بدات نشرب منها معلقه في الصباح ومعلقه في الليل بطبيعه الحال على الريق.
وديرها حتى في الطبخ. يعني مثلا الا عندك الحوت او الا بغات يعني شي اكله هكا ولا زعلوك او شي حاجه، جربوا هذا الزيت اللي غادي يكون وردوا عليا، راه كيجي رائع وغادي يعجبكم بزاف. والله العظيم بعض المرات كنديروا مع البيض البلدي ومع القزبر اليابس كيطلع رائع، يعني شي حاجه اللي هي زوينه. هذه بالنسبه للوصفه الاولى، وبقاو معايا غادي ندوز للوصفه الثانيه اللي سهل منها. بالنسبه للوصفه الثانيه غادي نحتاجو الثوم، وغادي نحتاجو زيت الزيتون فقط، وبطبيعه الحال واحد الصفايه من بعد، وغادي نوريكم اش غادي نديرو بها. غادي ناخذ الثوم بطبيعه الحال من بعد ما غسلناه، بعد ما مسحناه بطبيعه الحال. انا ما كنحيدش ليه القشره ديالو، فقط كندير ليه هكا كتبقى القشره الفوق. غادي نحكو، ها هو كيف كتشوفوا القشره ما كتنزلش نهائيا. بغيتو تقشروا تقشروا، ما غنقشروش. يعني غادي تحكوا بحال هكا. غادي ندير واحد 10 تقريبا، ندير 7 حتى 10 على حساب الحجم ديال الثومه. شوف راه كتحكى، راه كاع القشره كتبقى الفوق، يعني راه ما كتنزلش كيف كتشوفوا هانتو. نعرفوا دابا مع هذا البرد راه كلشي مريض، وهي في نفس الوقت راه مزيانه. صافي غنكتفي بهاد الكميه فقط. اش غادي نديرو عليها دابا؟ غادي ناخذوا هاد الكميه هذه اللي درنا ديال الثوم، وغادي نضيفوا عليها زيت الزيتون كيف كتشوفوا. غادي نغطوها بزيت الزيتون، وبطبيعه الحال وحنا تنحاولوا اننا نخلطوها مزيان. راه غتحسوا باللون ديالها بدا كيتبدل شويه. نزيد واحد شويه. كيف كتشوفوا غادي نخلوها واحد 4 سوايع حتى 6 سوايع، ومن بعد غادي نصفيوها وغادي نديروها في قنينه. انا غادي نحاول ما امكن انني غادي نصفيها معكم دابا، ولكن انا غادي نعاود نرجع لان مازال ما كملتش عندي 6 سوايع، غير باش تشوفوا الطريقه كيف كندير لها. بطبيعه الحال غادي ناخذ واحد القنينه بطبيعه الحال اللي مغسوله وناشفه مزيان وكل شيء. غادي نحطها هنا، وغادي نجيبوا هاد الصفايه هكا، وغادي نصفيو هاد الثوم. قلت لكم من بعد ما ترقد شي 6 سوايع على الاكثر، يعني 4 سوايع حتى 6 سوايع غادي تصفوها بحال هكا. بطبيعه الحال راه فاش غادي تبقى واحد المده راه غادي تكون ان هاد الثومه راه نزلات شويه، يعني راه ما كتبقاش هكا فقط. وغادي تسدي عليها وغتبداي تاخدي كل صباح معلقه. هذه غدير لك واحد تقريبا 3 ايام او 4 ايام. وكيف كتشوفوا انا رجعت هذاك نخليه يعني يترقد واحد 6 سوايع. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنسونيش من لايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تبارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب. والسلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله.